كما كتشوفوا راه كيحتفلوا بالفالنتين، غيكون نهار 14/2، ودايرين تخفيضات، الناس كيشريو الهدايا لبعضياتهم. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. دابا في شهر 2 كلشي دايرين التخفيض 50%، 70%، وهادشي دابا حيت البرد قرب يسالي. وحتى الماعن دايرينها 20%، 30%. 40%، 50%، يعني كاين ال solde. واللي مطور دابا كيشري داكشي ديال البرد، فاش كيخرج البرد اللي مطور كيشريو، والعكس عاوتاني في البرد كيشريو الناس الحوايج ديال الصيف. وهاد المخدات ديال الصالون كيديروا نقولوا تقريبا 5 اورو، دايرين فيهم حتى هما التخفيض، كانوا ب10 اورو. كاينين الالوان. وهادو كيديروا ب10 اورو، كانوا ب20 اورو. الديكورات ديالهم فيهم هاد الالوان هادو. هاد المحل هذا سميتو اينو، الصراحة زويون، فيه كل شيء، اي حاجة بغيتوها كيكون غتلقاوها. وهادشي اللي كيعجبني فيه، في اي مدينة هنا في بلجيكا كيكون الفرع ديالهم. وهنا les valises، بحال دابا راه في هاد الوقت كيكونوا رخاص على الصيف. دابا من شهر 4 شهر 5 كتلقاو عاوتاني الغلا، حتى هما دايرين فيهم 50%. بحال دابا الخوت هاد la marque هادي ديال سي دايرين لهم، هانتو شوف هانتوما الخوت 300 اورو ودايرين فيها 50%، يعني 150 اورو. فين غادي تلقى بحال هاد الثمن هذا؟ و la marque واعرة. ماركة الخوت واعرة، سامسونايت واعرة. فيهم هاد les couleurs هادو كيديروا 259، 259، وهاد الصغيرة 219 اورو، ولكن ما دايرينش فيهم التخفيض في هادو. بالنسبة للدراري هاد السرابل هادو واعرين classe وخفاف، ها هما الالوان ديالهم. شحال كيديروا؟ 119، 24000 ريال، ولكن صبن وعاود دايرين فيهم 40%. الالوان ديالهم. وهاد التريكويه دابا الدراري ولاو عندهم la mode كيلبسوا هاد l'orange، هانتوما كيوجدوا دابا على الربيع. والثمن 100 اورو، 20000 ريال. حتى les costumes عندهم دايرين فيهم التخفيض، هذا كيدير 259، نشوفو الصمتة كدير 60 اورو، 12000 ريال. كاين فيهم الانواع، كاين هذا الشكل هذا حتى هما 50%. المهم اغلبية 50، نشوفو راه كاين 70%. هنا هادو دايرين لهم 70%. كما قلت لكم 50، 70، 40، 30، كاين 20. التقاشر هادو la marque هادي بوغاتي، صراحة هكذا تعطيوها cadeau. شوفوا كدير 24 اون، قول 25 اورو، ولكن راه ال qualité فيها 4 ديال التقاشر. كاينين الالوان. وهنا كما كتشوفوا البزاطم دراري وبنات. على هادو هما الشكل دابا اللي ولاو فيهم، هادو ديال les cartes، كاينين فيهم الالوان. الخوت غنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.